دائما كتسولوني من اصلك وفصلك، ومرة مرة كنقول لكم، ولكن تبارك الله ما شاء الله راني طالعه في التريند وفي ال tendance. وبوك شدة تربح خردوله، راه هذاك عشاني كيدخلوا عندنا حباب جداد. مرحبا بكم، الخيمة خيمتكم اختي. ها قبل ما تجلسي وتحطي الشاكوش كتحطي برغتك، ديري متابعه، ديري l'explore القلوبه وكل ما هي حاجة زينه. مرحبا بك اختي عندنا، حنايا راه الناس الكرم والناس الجوده. المهم الاصل ديالي اختي غرباويه، وبالضبط من منطقة مشرع بالقصيري، واحد ال village صغيور كيتواجد ما بين مدينة القنيطره وسوق الاربعاء. تما تزاديت، الله يقوي حرمو طالب تسليمه، رجال لا ورجال المكان، لان داك ال village انا عشت فيه العذاب الاليم اختي، وفين ما نمشي ونحط رجلي فيه كنتفكر الطفولة المره. ولكن الحمد لله والشكر لله على كل حال، هاد الشيء ربي اللي كتبوا عليا والاقدار. كنحاول ننسى، كنقول ابو بشرى معليش صافي، ولكن اختي والله ما كنكذب عليك، نحط رجلي في هذيك المنطقة صافي كيجيني كل شيء في الراس ديالي، لان فعلا شنو نقول لك، ما عندي ما نقول، صافي انا من بالقصاري. سيري اختي خليها على الله، دوزي بخير.